السلام عليكم احبائي، كي راكم دايرين؟ غاية نتمنى تكونوا بخير نتوما والعائلة تاعكم. صلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الف صلاة وسلام. البنات اليوم غادي ندير معكم بركوكس بالتعمير، يجي بزاف بزاف بنين. نبداو على بركة الله. المقادير هنا شي عندي كما راكم تشوفوا هنايا، عندي البركوكس حاجة باينة، دوك نغسله ونقيه مليح. لازم تنقوه الضربة الاولى البنات، déjà تعرفوا كي تشرو تاع الميزان وكاع يكون فيه شوية هكا حجر ولا يعني فتات هكا تاع الحجر وكاع. هنايا شي عندي الفخذ تاع الدجاج، عندي الثوم، ملعقة تاع طوماطيس مصبره، القزبر، بصل، طوماطيس تاع الحبة، الكروطه والثوم قلت لكم راس كبير. les épices عندي الملح، شوية زعتر، عندي هنايا راس الحانوت، شوية تاع كركم وشوية تاع سكينجبير وفلفله حمراء. نبداو على بركة الله. هنا في طنجره تاع الضغط غادي ندير شوية تاع زيت، شوية نكثر الزيت باش يجي ميدم ويجي بزاف بنين. هنا درت غير هذاك الفخذ، تقدري ديريه باللحم تاع غنمي ولا تاع البقري، لكن الاختيار. انا درت فيه هذاك الفخذ parce que عليه غادي نديره التعمير، غادي نديره بالدجاج، وان شاء الله ن partager معكم تاع الغنمي تاني يجي شباب. هنا شي جبت حبه تاع بصل كبيرة، غادي نقطعها قطع صغيرة ونقول لكم الشيرات والله غير نبغيكم، عزتكم كبيرة في قلبي. كي راكم دايرين، كي راكم دايرين نتوما والعائلة تاعكم، نتمنى كاع تكونوا بخير. هنا الشيرات نكثروا فيه الثوم، خاطر شي عليه بركوكس يبغي الثوم باش يجي بنين وشباب. غادي نديروا كمية تاع كروطه كما راكم تشوفوا، وانت على حساب افراد العائلة. هنايا البنات درت شحال من حبه، درت واحد تقريبا 5 حبات، ماشي الحجم تاعهم ماشي كبير يعني غير صغير، خاطش علاه البركوكس حنا نديرو فيه هذه الطريقة اللي نديروها في الغرب، تبان لي كاع نديروها كيما هكا، وهذه هي الطريقة اللي حنايا نعتمدوها في دارنا. هنايا شوفوا البنات غادي ندير تاني الطوماطيس، نكثر حبات زعما هكا، درت واحد 5 حبات ولا 4 صغار باش يجي بنين. كما كتشوفوا هنا نقطع فيها قطع صغيرة وندير ملعقة كبيرة تاع طماطم مركزه كما شفتوا حباباتي، والتوابل اللي قلت لكم عليهم يعني راس الحانوت، الملح، سكينجبير، درت تاني يعني الزنجبيل، درت تاني فلفله حمراء، شوية تاع كركم والزعتر. الزعتر يعطيه واحد القو شنو نقول لكم، ويجي شوية حار، يجي بنين البنات، غير سيوه. هنا هذيك الحزمة تاع القزبر يعني الحشيش غادي نحزمها بالخيط كيما هكا باش تجيني ساهله، من نبغي نطحن ولا هي غير نرفدها وصاي. دروك التعمير شنو غادي نديرو هنا كيما راكم تشوفوا، عندي الصدر تاع الدجاج وشوية زايد عليه، عندي شوية تاع قزبر ومعدنوس، عندي هنا شوية تاع البنات السميد moyen كنت حمصته. شوفوا هنا الفنجان ماهش معمر، غير شوية، ما كثرش، ديري بخيص هكا واحد 4 مغارف، هذا ما كان. هنايا البنات ثاني حبه تاع بيض وكمية مليحة تاع الثوم كيما شفتوا. نبداو على بركة الله. في hachoir غادي ندير هذاك الصدر تاع الدجاج من بعد ما نقيته غاية، وندير ثاني الثوم. قلت لكم الثوم هنا درت واحد 7 حبات ولا هكا، ودرت ثاني القزبر ومعدنوس، وغادي ندير ثاني داك السميد اللي قليته، قليه حبيبتي الضربة الاولى، وغادي ندير ثاني التوابل. التوابل شي درت شوية راس الحانوت، شوية تاع سكينجبير باش يجي فيه بنه شابه وتروح له هذاك ال goût اللي يجي في الدجاج وراكم عارفين. ودرت ثاني كما كنتو تشوفوا الشيرات شوية تاع قرفه، ما تكثريش غير شوية، غير داك ال goût تاعها يجي شباب، وشوية تاع فلفله حمراء وشوية تاع ملح كيما شفتوا حباتي. هذا ما نحتاجو هايا، خاطرش عليه البركوكس البنات يجي فيه سكينجبير بزاف، ويجي فيه يعني الزنجبيل، ويجي فيه توابل مشكلة يعني راس الحانوت. هنايا باش يجي كثرة يدير واحد 2 مغارف ولا 3 تاع الزيت باش يجي التعمير تاعك ما يجيش قاصح، يجي شوية طري. هنايا جبت papier cuisson، ما عنديش papier film، دهنته بشوية تاع زيت باش يجيني ساهل مني نفوره ينقلع لي بسهولة ما يلصقليش في ال papier cuisson. انتي حبيبتي عندك papier film، ايه ديري papier film. شوفوا ساهله الطريقة. هنايا نتلم لي غاية من بعد ما درت ديك الحبة تاع البيض وكاع. شوفوا البنات هنا غادي نشكلها بهذه الطريقة، كي شغل نديروها على شكل حربوش يعني هكا البنات نستفه. قلت لكم الزيت يعاونكم غاية بهذه الطريقة، نقعد ن rouler فيه ونبلعه من ومن، نقعد ن rouler فيه بهذه الطريقة. ونقول لكم والله يا البنات ربي يعطيكم على حساب قلبكم ان شاء الله. شكرا على هذوك les commentaires اللي راكم تخلوهم لي، شكرا على ال j'aime، شكرا على ال partage، الله يخليكم البنات. كثروا لنا من les commentaires parce que على les commentaires يطلعوا الفيديو تاعي، وثاني ال like باش يزيد يشوفوه ناس واحد اخرين، يعني اليوتيوب يقترحه ناس واحد اخرين. واللي التحقوا بالقناة نقول لكم مرحبا بكم، اسعدني وجودكم كثيرا. ما تنساوش تشتركوا فضلا وليس امرا، تضغطوا على الجرس باش يوصلكم مني كل جديد. هايا ربي يخليكم البنات اللي ماشي يوصلها الاشعار تاعي، تلغي الاشتراك وتعاود تشترك وتفعل الجرس. هنايا جبت papier aluminium كما راكم تشوفوا، ونقطعها بهذه الطريقة. نعاود نقول لكم لا عندك papier film حبيبتي غير ديري papier film وديريه يفور، وديري له تقدري ثاني ديري له تاع papier aluminium باش يطيب لك بالخف. دوك غادي نديروه يفور فوق القدرة، هذه هي القدرة والكسكيس. كيما شفتوا حبيباتي ان شاء الله كاين وصفات واحد اخرين نكون نحطهم لكم بارطاجيهم معكم. هنا هاد الخضرة قليها مليح، خليها تتقلى غاية باش البركوكس تاعك يجيك بنين. شوفوا البنات هنا غادي نمرق بالما يكون شوية سخون، انا ما حميتهش بزاف شكون صادقة معاكم، صحتي يا حبيبتي غير ديريه يطبخ باش يطيب لك بالخف. هنا غادي نبلع على الكيكوطه تاعي، وانا درت على حساب افراد العائلة. هذه هي، ولكش زلافه هكا تخرجيها في سبيل الله. هذه هي حبيبتي، دائما ديري حسابك هكا تمدي هذاك ما تلقوا غير اللي تمدوه حبيباتي. بلعت عليها ودرت القدرة كيما راكم تشوفوا، تاني نبلع على القدرة. وهنايا غسلته غاية نقيته، تعرفوا خطط من يبسوه كاع فيه داك الشعر فيه داك الريش تاع ما تحسيش حبيبتي، يكونوا اللي يخدموه ينشفوه في السطح ولا ما على باليش. تاني تقي فيها كفته تاع حجره ولا هاهي تيقري حبيبتي. غسلت انا نقولوا واحد تقريبا 6 خطرات ولا 7 خطرات وانا نغسل فيه. من بعد خليته حتى يكثر وغادي نديره يفور تاني هكا تشوفوا في الكسكاس حبيباتي كيفور مليح. ايا نقلعه هنايا البنات. شنو غادي ندير كيما راكم تشوفوا، غادي نطحن الروا اللي درناه، les légumes اللي درناهم الضربة الاولى نطحنهم نميكسيهم بال mixeur. عندك الرحى اليدوية ديريها بالرحى اليدوية، انا هاد الطريقة اللي نديرها. وكاين اللي يديروا في الكسكاس، احنا نبغوه شوية الروا يجي شوية ثقيل. هذه هي، انا ما درتش فيه الحمص، ما غاديش نديرها دروك parce que علاه يبغوا لي الحمص هكا، حب يقعد هكا فوق البركوكس نحطها. دوك نوريكم الطريقة اللي غادي نديرها. واذا عندك الفول اليابس ديري حفنة تاع فول يجي شباب يطيب مع الروا. ومن بعد ميكسيه. شوفوا هنا الدرسه شادر، درت تاني الثوم واحد 4 حبات ولا 5 كبار، درت شوية تاع قزبر، درت شوية تاع راس الحانوت ولا توابل تاع بركوكس اللي عندك حبيبتي عند عشابي بيهم، ديري شوية تاع الزنجبيل، بغيتي ديري jambon لكن الاختيار. هاي حبيبتي هنايا غادي نديرها كيما راكم تشوفوا ونرد القدرة طيب، يعني يعاود يغلي باش نرمي البركوكس. هذاك الرواق قلعت منه شوية ودرت فيه حفنة تاع حمص كان طايب حبيبتي، عاود نديرها في ديك المرميطه الصغيرة يطيب روحه. هنايا راني نرمي في البركوكس. البركوكس كاين اللي تفوره 2 خطرات 3، انا فورته غير 2 خطرات الشيرات باش نكون صادقة معاكم باش ما يشدليش الطياب. هاي هنا البنات راني نرمي، كاين اللي يبغيه ثقيل وكاين اللي يبغيه خفيف. ايا نقول لكم الشيرات ديروا لنا like الله يخليكم. وها ولا الروا هنايا خليته يتقال الروحه تاع البركوكس وقدمته بهذه الطريقة. هذاك التعمير من بعد ما طاب حبيباتي قلعته وقطعته هكا دوائر كما شفتوا حبيباتي، ويجي واحد البنه ما شاء الله. غير سيه حبيبتي، وزينته هكا بشوية تاع حمص شوية تاع قزبر من الفوق، قزبر هو تاع البركوكس حبيباتي. شوفوا البنات ما شاء الله شهيتكم في الجنة حبيباتي. ايا البنات بارطاجوا les vidéos تاعي الله يخليكم، وني ما اشتركتش تشترك فضلا وليس امرا، تضغط على الجرس باش يوصلها مني كل جديد. ونقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، نبغيكم بزاف بزاف ونموت عليكم، والى الملتقى.